اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناتي. لسه مشتركش يشترك ويفعل الجرس عشان يوصلوا اي فيديو انا بنزله. والناس المشتركه اول ما تفتح الفيديو ما تنساش اللايك وتعليق، عشان اللايك هو اللي بيدعم القناه بيوصلها لاكبر عدد من الناس. النهارده بقى نعمل طبق صحي كده وحلو ولذيذ ومشبع، ونقدر نقول ان هو فيه كل حاجه. مش محتاج اي حاجه معاه، ممكن يتاكل كده لوحده. ومفيد ومفهوش اي اضرار. اول حاجه سلقت كده بطاطس وبدات اللي انا ابشرها كده بالمبشره. لو عايزين تهرسوها بالهراسه عادي، انا بشرتها كده بالمبشره الاول، وبعدين هنشوف هنعمل فيها ايه. وكان عندي صدور دجاج او صدور فراخ. دبلتها، بس اكتشفت ان الفيديو كان مش بيساوي. اكتشفت ان الكاميرا كانت مقفولة. تتبيلة الفراخ دي حطيت معلقتين زبادي، وحطيت كل التوابل اللي عندي اللي هي الناشفة: بهارات فراخ، ملح وفلفل اسود، بصل بودر، توم بودر، ليمونة. حطيت كل البهارات فيها وحطيت معلقتين زبادي بس، وتبلتها من الصبح وسبتها. هجيب هنا بقى الجريل بتاعتي وهبتدي احط فيها كده شوية زيت، وهنبتدي نشوي الفراخ. احلى فراخ تاكلوها دلوقتي اللي هي البانيه المشوي ده. خفيفة وطعمها حلو، والليمون مع البهارات مع الزبادي بتخليها طرية من جوه، بس الليمون بيديها مزازة كده، والبهارات بتديها ريحة حلوة. فجربوها، المشوية دي خفيفة جدا. هبتدي بقى اللي انا اشويها كده على الجريل زي ما انتوا شايفين. طبعا ممكن تحطوها في صينيه وتدخلوها الفرن. لو مش حابين تشوها على الجريل، ممكن تشوها في اي طاسه، يعني مش شرط جريل. فليكوا الحريه في كذا حاجه، ان انتوا تدخلوها الفرن زي ما هي كده دلوقتي، ترصوها في صينيه وتدخلوها الفرن، يا اما تعملوها على الجريل، يا اما تعملوها في مقلايه كده زي ما قلت لكم. هنا برصها كده، وطبعا بتعلوا النار عشان لو النار واطيه هتخلي الفراخ تنزل السوائل اللي جواها وتنشف وتبقى مش حلوة. يعني فالافضل ان انتوا تعلوا النار عليها، وتفضلوا بقى تقلبوا فيها كده يمين وشمال. وبعد ما بقى بتبتدي كده تخش في السوا، تروحوا موطين النار سنه. وكده كده انتوا عارفين ان الصدور ما بتاخدش وقت، والليمون والبهارات كده بيخلوها ان هي تاخد التطعيمة بسرعة وتستوي بسرعة. هنا كده بصوا زي ما انتوا شايفين، ببتدي بقى كل واحدة اقلب فيها يمين وشمال. بصوا مهما بتاخد لون من بره، بس الزبادي مخليها طرية من جوه، فما تقولوش دي نشفت ولا لا، لا ما بتنشفش. ممكن لو ما عندكمش زبادي تحطوا نص كوباية لبن، شوية لبن ومعلقة خل، هيعمل برضو نفس اللي الزبادي بتعمله لو ما عندكمش. ولو ما عندكمش بقى اي حاجة، ولا لبن ولا زبادي، عادي دبلوه، حطوا شوية زيت مع البهارات دي وليمون ويعني وخلاص. مش هتحتاج ان انتوا تحطوا ولا لبن ولا زبادي. دلوقتي بقى هنا هبتدي بقى ان انا افضل كده اشويها لحد لما تاخد اللون الكويس، واحس ان هي خلاص استوت كلها. بصوا لونها حلو ازاي. ده من انا حاطه برضو فيها بابريكا. بعد ما بطلعها من بعد ما بشويها، بحطها في طبق كده غويط واغطيها، بحيث ان هي الحاجه لما بتتشوي على الجريل بت بتنزل بقى العصاره بتاعتها لما تحطيها في حاجه وتغطيها. فالافضل ان انتوا تطلعوها في طبق كده وتغطوها شويه قبل الاكل، يعني ما تطلعوهاش تاكلوها على طول. هنا بقى بفضل بقى اقلب كده يمين وشمال. خلاص هي استوت خلاص، بس انا بديها اللون اللي انتوا شايفينه ده، اللون الحلو. فهبتدي بقى اطلعها دلوقتي واطلعها في طبق واغطيها كده من فوق واسيبها شويه عقبال ما نحضر طبق البطاطس بتاعنا. البطاطس بتاعتنا طبعا عادي انتوا ممكن تحطوا فيها توم، ممكن تحطوا فيها خل، بقدونس، اي حاجه اللي انتوا حابين تحطوها حطوها. بس انا النهارده عاملاها بالزبده كده مع الفراخ، كانت طعمها حلو جدا. فهنعمل ايه دلوقتي؟ انا البطاطس خلاص بشرتها. هجيب بقى المقلايه بتاعتي وابتدي ان انا احط فيها حته كده زبده صغيره. لو مش ما عندكمش زبده عادي ممكن تحطوا شويه زيت أو حته سمنه، اي حاجه. بنحط كده حته صغيره في المقلايه، وببتدي انزل فيها بالبطاطس اللي انا بشرتها دي، وابتدي افضل اقلب فيها كده شويه واهرس فيها. وبعدين بحط ربع كوبايه لبن، اللبن اللي بيخلي البطاطس تبقى بيوريه خالص وناعمه زي ما انتوا كنتوا شايفينها. بحط شويه لبن، وبحط حته الزبده. بفضل بقى اقلب البطاطس كلها. بحط بقى البهارات بتاعتها: ملح، فلفل اسود، كمون،
وبحط شوية زعتر. الزعتر مع البطاطس مع الزبدة بيخلي طعمها حلو جدا. هنا خلاص الفراخ بقى عندي كلها خلاص كده اتشوت زي ما انتوا شايفين. الريحة طبعا كانت حلوة جدا. الفراخ لما بتتشوي على الجريل بتبقى عاملة شبه الفراخ المشوية، فبتبقى حلوة جدا. دلوقتي بقى هطلعها كده ونبتدي نعمل البطاطس مع بعض. زي ما قلت لكم البطاطس هجيب المقلية واحط فيها هي كده حتة زبدة كده صغيرة، وانزل بالبطاطس. بصوا حتة صغيرة خالص مش بحط كتير. بنزل بالبطاطس وبفضل اقلب فيها لحد لما احس ان هي سخنت. بروح حاطه ربع كوبايه لبن او شويه لبن بس كده يخلوا لي البطاطس ناعمه خالص. يعني اللي بيخلي البطاطس ناعمه هو اللبن. هحط بقى ربع كوبايه كده لبن، واحط ملح وفلفل اسود وكمون وزعتر زي ما قلت لكم. البطاطس بتحب الكمون وبتحب الزعتر، بيبقى طعمها حلو جدا بيها. اهو كده انا هبتدي بقى كده ادخل كل السمنه جواها زي ما انتوا شايفين، وبعدين هحط شويه لبن ينعمولي بقى البطاطس خالص. دي من الاطباق الصحيه، الاطباق حلوه جدا، طعمها حلو. زي ما قلت لكم بتاكلوها بعيش، بتاكلوها كده من غير حاجه خالص، تبقى البطاطس طعمها حلو مع الفراخ. بصوا البطاطس بقى كل ما اللبن كده بيدخل جواها بيديها التنعيمه اللي هي البيوري. احسن ما تضربوها في كبه ولا حاجه، لا احطوا شويه لبن وهرسوها كده بتنعم خالص اكنها مضروبه في كبه، لكن انتوا مش ضاربينها في كبه. حطيت هنا ملح وفلفل اسود، وحطيت حط شويه زعتر. وبعدين هطلعها بقى ونقدمها خلاص كده، ما مش محتاجه اي حاجه تاني. بنقدمها بقى التقديم اللي انا قدمته. حطيت البطاطس وحطيت حطيتها في طبق كده وفردتها. في الوقت ده لو حابين تحطوا عليها حته زبده وتسيبوها كده زي ما انتوا عايزين. انا حطيت عليها الفراخ اللي انا شويتها. هتشوفوا دلوقتي منظرها. بصوا البطاطس بقت بيوري خالص ونعمت جدا. لو وصلتوا لحد هنا ولسه ما عملتوش اللايك، ما تنسوش اللايك عشان الفيديو يعني يوصل لاكبر عدد من الناس، فما تنسونيش في اللايك والدعم. هنا خلاص كده البطاطس تعتبر عندي خلاص جاهزه. هنطلعها بقى نقدمها. نحط بس شويه الزعتر كده. زي ما قلت لكم الزعتر مع البطاطس بيدي طعم وريحه مش طبيعيين، بتبقى حلوه جدا. فدلوقتي هنقلبها بس تقليبه كده تاخد ريحه الزعتر، وبعدين نقدمها. مش هتحتاج اكتر من كده. بصوا زي ما انتوا شايفين كده اهو. خلاص البطاطس عندي كلها خلاص نعمت جدا وبقت بيوريه وبقت حلوه جدا جدا. اهي كده جاهزه، مش محتاجه اي حاجه غير ان هي تتقدم بس. هنشوفه دلوقتي. وممكن طبعا بدل الفراخ دي تستبدلوها بلحمه، تبقى لحمه شرايح برضو، تعملوها بنفس الطريقه تبقى لحمه مشويه مع البطاطس دي، بتبقى حلوه جدا جدا. فكده هننزل بقى البطاطس. زي بصوا شايفين ناعمه خالص، بتتفرد بكل سهوله، ما فيهاش تكتلات، ما فيهاش اي حاجه، تتاكل كده زي ما هي من غير اي حاجه. وهبتدي بقى ان انا ارص عليها كده الفراخ. هتاخد بقى الفراخ بتنزل الجوز بتاعها بتنزله على البطاطس، وتبقى طعمها حلو جدا. ما بتحتاجش اي حاجة تاني غير ان انتوا تاكلوها كده. حتى لو الناس اللي عاملة دايت تاكلها كده من غير ولا عيش ولا اي حاجة جنبيها، بس طبق سلطة ويبقى طبق كامل فيه النشويات وفيه الفراخ وفيه كل حاجة. فدي وجبة صحية، وجبة تنفع للدايت، وجبة مشبعة جدا. جربوها مش هتندموا. ممكن تتعمل بأقل حاجة. ممكن الفراخ دي تعملوها على فكرة تقطع قطع صغيرة زي الشاورما، تبقى زيها زي الشاورما، وتحطها برضو البطاطس عليها كده، فهتبقى حلوة جدا. جربوه واتمنى يكون الفيديو عجبكم. وما تنسوش اللايك والتعليق، وشيروا الفيديوهات على صفحاتكم عشان اكبر عدد من الناس يشوف الفيديوهات، حتى لو مش موجودين في القناة يشوفوها ويدعمونا.